السلام عليكم الناس الزوينين، مرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بكم في نهار جديد. اليوم ما خدامينش وقلناش علاش لا نجيو نتبحوا اليوم. بطبيعه الحال معنا كامل ولا ومعنا سي محمد ومعنا وليد. غادي ندوزو واحد النهار زوين، غادي نتبحوا. المهم خليكم معنا، كاين بزاف ديال الحويجات اللي زوينين. المهم حنا دابا غنمشيو نعومو نشوفو هاد الماء كيدير واش بارد. صافي كاين هذا نو صافي لا جاب لا كاين خنتي ما ويكوش جاب لا هذيك نو سلام سيدي هادي خير. الله الله ¿Te gusta agua, no? Poco. Ya te lo dije que en esta vida te separan. Agua buena, ¿no? Madre mía. Oh. بالسلامة. بسلامة. كاك هاد الماء وليد فكرنا هاد الماء هذا في الوليدية ياك. ها صح الماء زوينة ياك. هي البداية ديالها يا صعيب مسخون ياك. البداية ندير لك واحد التحدي بلاتي. ندير لك واحد التحدي، شكون غيغطس. واخا نبقى هز الكاميرا بحكم مشكل. لا بحكم ما نهبطوش لتحت، هادي مزيانة. شكون غيبقى، شكون غيطلع هو الاول. صافي سير غتوجد راسك ولا لا؟ سير بلاتي عندك تخشي في الماء، تخشي الكاميرا في الماء تمشي ليه بلاتي. واحد جوج ثلاثة. ديما التليفون غيتعقلي انا، ما كيخلينيش خصني ديما نبقى هابط بين اليدي انا. السوبر قلت لك فيه بلا لا ما تقدش ما تقدش. لا علاش نديرو انا وياك؟ تعال التليفون، تعال الطريضه يتحدى معايا. شي السوفل كاع ما تذكر عليه. ما بغاش شي. واجي تا عاد شوف انا نعطيو التليفون يحكم علينا. Me gusta el mono de Marruecos. Marruecos no. ¿Por qué Marruecos no? Pero Marruecos, escúchame. Madre mía, pero Marruecos Es broma, es broma. Marruecos bueno. Claro. ¿Te gusta un viaje a Marruecos contigo o no? El año que viene me voy a Marruecos. كتشاف من المغاربه الخوت قالت لك يعود يذبحوا بحال الدجاجه. لا Wally le dio una novia española. No, Wally tiene novia española, ¿no? Española para que no se vaya más Eso sí, a eso sí. Marruecos. Os invito a que vea estos lugares, mira. Mira, qué playa más bonita, ¿ves? Mira, mira qué bonita. Mira Wally. Wally busca novia.
هذا الصراحه كما كتشوفوا والله هاد الناس صراحه زوين واخا هكا كما كتشوفوا يعني السيستيم ديال الحياه ديالهم في شكل والثقافه ديالهم يعني متفتحه بزاف انه كيكميو يقدروا يديروا اي حاجه. مي صراحه والله القلب ديالهم زوين ما فيهم لا حساد لا حتى حاجه. هادشي باش كيعجبوك يعني هما هادشي عندهم ديال الكميه وهادي يعني عندهم هادشي عادي كتشوفهم كيكميو ولا هادي هادشي اصلا هكا تعلموه هكا ترباو يعني الثقافه ديالهم وكل واحد والثقافه ديالنا كما حنا عندنا الثقافه ديالنا حتى هما كذلك مثال عندهم الثقافه ديالهم. مي كما كنقول لكم القلب ديالهم الصراحه زوين الناس كيتعايشوا مع كلشي. هادشي اللي بغيت كيقطع الباطو بشحال ب 3 اورو الواحد باش كيقطع تما كاين ان شاء الله المره الجايه ملي غادي نذبحوا 100% غادي نقطعوا ديك الجزيه ليه وغادي نديروا شي فلوق زوين. دابا مع كما غادي نقول لكم هاد البلاصه اللي جينا لها الصراحه خاويه بزاف. علاش؟ حيت كاينه واحد البلاصه اللي هي زعما بزاف مي حنا بغينا نجيو هنا يعني بلاصه مكالميه وما فيها الصداع بزاف وداك الشيء علاش بغينا نجيو هنا ياك وليد؟ السي وليد اللي يمكن شفتوه معايا في الفيديوهات بزاف. ايوا تبقى تشوفونا الخوت. دابا شحال ما بقيتش حديت شي فيديو. علاش؟ سمحوا لي بزاف. علاش؟ حيت كانت عندي الخدمه بزاف والله ما قدرت انني ما كانش عندي الوقت حتى بانني ندير فيديوهات ولا انني نمشي لشي بلاصه ندير شي فيديو هادي وما كنبغيش نحط شي فيديو كما كان. دونك كنحاول ما امكن نحط لكم فيديو زوين باش حتى نتوما يعجبكم الفيديو ويجيكم زوين. دابا ان شاء الله ما بقاش خدمه بزاف يعني ما بقيتش وليت كنخدم واحد 3 ايام ولا 4 ايام في السيمانه. غادي نحاول ما امكن انا نصور لكم فيديوهات بزاف ولا غادي نحاول ما امكن نصور لكم فيديوهات بزاف وغنولي كل سيمانه ان شاء الله نحاول نصور لكم فيديو. وكما كنقول لكم وغادي يكون حتى الكاليتي ديال التصوير غادي يكون زوين ان شاء الله لحقاش غادي ناخذ واحد الكاميرا غتكون بروفيسيونيل مزيانه ديال التصوير. دونك غادي تكون شي حاجه زوينه من هنا للقدام ولا دونك غادي تكون شي حاجه مزيان من هنا للقدام كما كنقول لكم. هي الباطوات اللي كنتو كتشوفوهم احنا قربنا ليهم كما كتشوفوا الناس شي يعني كيقطعوا هنا. دونك كما قلت لكم حنا جينا معطلين شويه فهمتي حنا جينا معطلين شويه. المره الجايه ان شاء الله غادي ندير فيديو غادي ناخذوا باطو ان شاء الله غادي يكون واحد الفيديو زوين غادي نقطعوا ديك الجزيره اللي كنتو كتشوفوها من ليه. دونك غادي نقطعوا من ليه كما قلت لكم ماشي شي حاجه غاليه كيقطعوا به 3 اورو الواحد يعني بالمغربيه ديالنا شي 30 درهم الواحد باش كيقطعوا تما كاين يعني غنديروا لا بروغرام ان شاء الله. انا مأكد السيمانه الجايه غادي نلوح لكم هاد الفيديو كاين بزاف ديال الحوايج اللي غادي تشوفوا في هذيك الجزيره من ليه غادي نقطعوا بزاف ديال الحوايجات بزاف ديال لي زاكتيفيتي غادي نديرو زوينين كما كتشوفوا هنا الباطوات هذاك الشيء ما عندي ما نقول. المهم الخوت انا نقول لكم سال الفيديو نعاود نقول لكم نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله قريب غادي نعاود الفيديو جديد. يلا تهلاو ليا في راسكم. باي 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 بسلامة بسلامة وليد بسلامة كيتا